كوكو، سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، وان الفيديو ديال اليوم يشوفكم يلقاكم ان شاء الله في احسن الاحوال. البنات انا راه يلاه فايقه، دونك تنفيلمي معكم ديريكتومون. يلاه فايقه شنو اخر؟ فوالا، اليوم باش باختصار غادي نبارطاجي معكم عرض، غادي نديكم معايا، غتخرجوا معايا، اللي غيكون عرض مباشر من الغابه. دونك فوالا، انا فقط غادي نصاوب ليا كاس ديال النسكافيه البنات بالزربه، انا درت الماء سخن، صافي هو الماء ديالي سخن، فغنصاوب ليا البنات كاس ديال النسكافيه رابيدمون، ومن بعد غادي نوجدوا واحد الطاجين خفيف ظريف، وغادي نمشيو للغابه البنات، وغادي نبارطاجي معكم عرض ديريكتومون من الغابه، اللي غادي يكون زوينين بزاف، اجواء زوينه بزاف. صراحه هذه ثاني مره كنمشيو، الوليدات عجبهم الحال تما، فدونك ولينا كنمشيو تقريبا كل ويكاند، وقلت هاد المره هذا، هاد الويكاند هذا غنبارطاجي معكم. صافي تقريبا جوج ديال المرات وحنا كنمشيو، دونك قلت غادي نبارطاجي معكم هاد المره كيفاش غادي تكون الاجواء وكيفاش غادي ندوزوها. دونك هذا مكان، وكنقول لكم خليكم معايا حتى لا فان ديال لا فيديو ديال اليوم، ما تابوش غيستانسون البنات. انا هنايا صورت لكم غير الطاجين، توجد بالزربه، مهم درنا فيه كلشي، زيت الدجاج، البطاطا، وغادي نزيدو الزيتون، ودارت العطريه ايفات، دارت كلشي فيه، المليحه والعطريه والى اخره البنات، وغادي نديو هكا هي موجود. وديت حتى لي سوسيس مرقاز، باش الا بغاو الدراري بعد المرات ما كيبغيوش ياكلوا هذا، نشوهم بالزربه تما كيناس. المهم الخرجه راه كيف ما قلت لكم غير الغابه والطبيعه والى اخره، لو امتلاك اللي مشينا ليه ديجا ديك المره وعجبهم الحال صراحه، وبقاو بغاو عاوتاني يرجعوا ليه. فقلت هذه المره ما غاديش ندي معايا غير داك الهتوف ديال السوبر ماركت، داك لي جيو، داك التخربيق كياكلوهم بالزربه، ويعني ما كيقنعهمش داك الشيء. فقلت ندير انا بحال الناس، وندير الطاجين ايتو، ونديه ويطيب في الطبيعه على الفخار والى اخره. المهم غندي معايا كلشي، راه حنا كنوجدوا في كلشي، وعلى اي حال فاش غنتانستالا وغادي نصور لكم المناظر البنات، وغنديو النعناع واتاي، غنديو كلشي صراحه باش نوجدوا غدا تما كاينات، ونتغداو وعاد نرجعوا. دونك وهذا ما كان البنات، وهانتوما معايا حتى الاخر الفيديو، نتمنى انه يعجبكم وخليكم معايا. سي صح، شتي البنات؟ هانتوما راه كلشي دكيتو هنا في الكوفر، الماء، عندي الطاجين، الطاجين راه موجود فيه كلشي، صغير يوصل ويطيب. خديت البلاطو هنايا، راه دايره البنات لي بواسون، داكشي ديال اتاي وسميتو، وديت غير جوج كراسه حيت عندي ديجا لا طابل بالكراسه ديالها، وهنايا المجمار ولو شاربون ايتو. المهم نمشيو نخرجو ندوزو شويه ديال الوقت وصافي نبدلو الجو. باش Franchement, ici c'est sympa. Ouais, c'est vrai. Ouais, c'est vrai. Une quoi? Une chaise? Oui, on va ouvrir la table et tu auras la chaise, tu auras tout ce qu'il faut. Oui, bnaz, hna jbna kolchi hnaya, on va s'installer. صراحه منظر زوين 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 بزاف. سي ترو بو، يا راه كاين لي بتي كانار تما. سي اليز. غنحاول اتونسيو توبلي، غنحاول نزومي ليكم، معرفتش واش غيبانو ليكم ولا لا، مي سي بو، منظر زوين زوين بزاف. المهم انا زوميت ليكم شويه باش تشوفوا المنظر شحال زوين، غزال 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 صراحه، جادوغ. والمهم غنديرو الطويجين ديالنا، وغنديرو لاصوصيس، هاهي المنظر رائع رائع البنات، رائع رائع رائع. اي فوالا، دونك هذا مكان، والمهم هانتوما معايا، خليكم معايا حتى لافان ديال الفلوق ديال اليوم، نتمنى انه يعجبكم. دونك غادي نشعلو الفخار، غنديرو الطويجين، غنديرو كلشي صراحة زوينة القضية هنايا، رجبنا هنايا كلشي، الخبز، كوكا، الفرماج، لا شاركوتري، كلشي أي حاجة نقدرو نحتاجوها جبناها هنا كذلك، هنا كذلك لا صوصيس لي دغايت.
c'est une colonie. C'est cool. Ouais, c'est pas mal lancé, hein. Oui, ça, ça aide. Je mets une feuille. Mets une feuille. Okay. On ramène des feuilles. C'est bon, c'est bon. Une dernière. Il faut aller le content. Ah, tu as vu. Ah, ça commence. Faut attendre. Bien. Je vais vous dire. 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 صراحة سيكوريزي كاينين ناس خرين سيكوريزي يعني ما عندك لا دم ماشي خاف Elle a pour le... Non, ça va pas tomber. Pour sa beauté. Ouais, regarde, les jaloux vont maigrir. Maintenant, papa, tu dois dormir dans le sol. Moi, je pense. Il va jamais me dégager. Ceux qui me dégagent, je me stoppe. C'est trop drôle.
Il va venir, il va dire ouais, mais le tagine là c'est petit, ça suffit pas, on va mourir, on est mort. Allez. Ah ouais. Oh, la vue, elle est plus belle par ici, franchement. Sincèrement, c'est plus beau par là. Attends, mais c'est pas si bien voir. Encore. Voilà. C'est bon, hein, on s'arrête là. C'est là. C'est bon, on s'arrête là. Hein. T'as vu, c'est beau, hein. C'est incroyable. Même de rien, c'est pas mal. Attention, tu n'avances pas plus que ça. Fouette, tu n'avances pas plus que ça. C'est bon. Viens la fouette. Tu t'éloignes pas. Viens, ça va, il y a le lac. En même temps, Moura le bahar. En même temps, la plage Moura. Donc, il y a le lac là. Ou. Ça va, on a l'air. Donc, il y a la plage. Il y a la plage directement. Donc, voilà. Ça veut dire que c'est la moitié. Donc, ça fait un peu d'activité. Viens, Fouette. Donc voilà, هنا هي البحر البنات. هنا لا بلاج. يعني هنا فاش كتجي اللي بغى يجيني حتى البحر يجي ليه يتانستال في البحر. واللي بغى اللي يجي لو بلون دو لاك راه كيجي لاك ديريكتومون. دونك كل واحد وكيدير اللي بغى. حنايا فضلنا اليوم نجيو لاك. ما نجيوش للبحر يعني نجيو نجلسوا في كوتي لاك ماشي في هاد الجهه هاد. بالنسبه لهاد الجهه هادي راه عاوتاني كاين الناس اللي كيجيو ليها. يجيو يصيدو يجيو يتانستالاو الى اخره. زوينه صراحه زوينه جو زوين. هنايا راه الصياده كاينين وهلاك هو بقى ورايا. علي اوني با لي زونفو اون رومونت. دونك كيف ما قلت لكم البنات ها البحر مورايا وهلاك قدامي. علي اوني با لي زونفو. المهم الطاجين ديالنا راه غيكون طاب صراحه. درنا تمشينا عينا ودابا غادي نمشيو البنات نشربوا شويه ديال اتاي والكوكا كولا ونتغداو. هانتوما معايا. هادي فيان بيبي فيان. هادي يلا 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 فيت فيت. اسكو اون بو كو Brosser? Non, brosser le sable. Non, pas, mon, pas maintenant, Baba, pas maintenant. On peut pas bronzer. On peut pas bronzer. Non, c'est pas qui brosse, c'est creuser. Là, c'est creuser. Ah, tu veux creuser? Mm-hmm. Bah, pas maintenant. On va aller d'abord, on va se reposer un petit peu, j'ai boire un bon thé. Manger le tagine et ensuite on verra. Et aussi les berguettes.
دونك هانتوما معايا البنات. صافي اخر الفيديو ديال اليوم كنتمنى انه يعجبكم. المهم الى عجبكم ما تنساونيش من التعليق ديالكم كذلك لايك لا فيديو اي فوالا. كنقول لكم كنبغيكم بزاف خليكم معايا حتى لا فان ديال الفيديو. Et la forêt, c'est le paradis. This is the paradise. Et là-bas, c'est l'enfer qui brûle. De l'autre côté, c'est l'enfer. Vraiment, il fait chaud. Côté plage, il fait hyper chaud. Mais là, il y a... Magnifique, magnifique. On se fait un thé ? Hein ? On se fait un thé ? Oui. Là, on t'attendait juste toi pour le faire. الناس هذا راه الشوط الثاني. تغدينا وسالينا ودابا عاوتاني غنديروا ان غوتي غنديروا فيه سوسيس دو بولي وهنايا كذلك سوسيس دو بوف. البنات خدينا لا باستيك وراه الف ديالنا باقي شاعل. المهم الطاجين راه ساله عرفتي شنو داروا ليه؟ تقاده يا بلو ريان. درنا فيه الماء هذا اي فوالا. المهم غنوجدو النعناع غنوجدو عاوتاني البرد ديال النعناع. غنوجدو لينا الشاف صافي ونعاودو نديرو لي كغيات. راه الدراري باقيين كيلعبو راهم مشاو كيلعبو باش هكا من يرجعو يديرو ان بون غوتي عاوتاني وعاد ديك الساعة. المهم حنا مدوزين الوقت ومن بعد غادي نمشيو اي فوالا. وراه عندنا هنا باقي كاين لاباكيط هنا البنات
خلينه هنا في الساك اكروشي باش هكا ما يجيوش لي فورمي ولا شي حاجه. راكم عارفين هذا الشيء كيجيب الحشرات. Il y a des serpents. Oui. Tout à l'heure j'ai vu un qui était sorti. Pour s'ouvrir. Il y avait un qui était là-bas. C'est vrai? C'est vrai? Une grenouille. Un serpent? Oui. J'ai vu un qui était là. J'ai vu une bouche de serpent s'ouvrir. Ah. Et une petite langue. Et j'ai vu. C'est des grenouilles. Papa, t'as ramené les billes? On a ramené la pastèque. Tu sais aussi, on a vu une petite tortue de mer. Il nous manque maintenant juste le. Maman, on a vu une tortue de mer. Le couteau. Maman, on a vu. Le couteau, on va le demander aux gens. Maman, on a vu une tortue de mer. Viens ici pour ne pas tomber. Maman, on a vu une tortue de mer. D'accord, c'est très bien. Il y a un bon. Lilia, je veux attirer le serpent. Tu peux me donner de l'eau à boire? Moi, je veux boire de l'eau. Maman, t'as vu tout ce qu'on a ramené? Regarde. Nous aussi on a ramené du bois. دونك البنات كيف ما كتشوفوا معايا كان هذا هو النهار ديالي اليوم، انا بارطاجيته معكم، فكنتمنى ان هذه الاوقات الممتعه تكون عجبتكم وتكون كذلك فوجات عليكم، حيدات عليكم القنط. صراحه انا فوجت وحيدت على عليا القنط، دونك غادي تولي اون روتين فريمون ديال اون فوا سور 15 جور نولي نخرج الدراري نمشيو سورتو الغابه، للطبيعه ديال الغابه. دونك فوالا هذا ما كان كنعاود نذكركم، ما تنسيش سبسكرايب بالقناه وتفعيل الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد ديالي. كنقول لكم تلاقاو في فيديو مقبل او روتين مقبل او فوالا او حاجه اخرى ان شاء الله تري بروشينمون. غرو بيزو اي ا تري بيانتو، باي.